بسم الله. نبداو البنات. غادي نبدي نلاقي الظهر. لقيت الظهر بالسيرجوز، غادي نعاودها بالآلة الخياطة العادية. فوالا بعد ما لقيت الظهر غادي نحداه غايه الغايه ونرجع لكم. بنات، بلا ما راهي الفيغو باسي راهي يتحدد، الفيغو باسي راهي سخن. غادي نقص باش ندير ان بيي، باش نديرو لي دو بوطون. فوالا حتى هما نحددهم باش نعملوها هكا على 2. فوالا من بعد عاود نولي نخيطها. هادو باش ندير جوج تاع لي بوطون. عاود نحدد ناخد الظهر. صدقوني البنات، فيغو باسي مع الفوله سخانه. مي فريمون يفي تري شو و الوغ قبل ما فريمون يفي تري شو. يجيب الخير والسلام. الوغ قبل ما نكمل غادي نقول لكم كي نجي نخيط ندير تبطين تاع الظهر. علاش؟ على خاطر ها يتغير. دير التبطين تاع الظهر. الوغ شوفوا نحطها على حسب الخياطه، ما نحطهاش هكا، ما نحطش هاد لا ليميت تاع الخياطه مع الاخر، نحطها هكذا. فوالا ناخذ لاطوال. شوفوا هذه كحله، طوال كحله وفيها لاكول. ندير الجهه تاع لاكول. فوالا شنو نولي ندير؟ نقص. غادي ندير سيرفيلاج هنا. فوالا انا واش غادي ندير؟ ها الامام تاعي. ما ننساش نخيط هذه، باسكو دروك نحتاجوهم هادو. فوالا البنات، هنا ندير زوج، نقص زوج بس. وحده. فوالا يجيو عندي زوج. واش غادي ندير هنا؟ غادي ندير غادي نستعمل لي بيرل. غادي نستعمل دي بيرل. الوغ مادام حليت هذه هنا، نحل جو بريفير نحلها باش ما الوجه على الوجه نحط هكذا ونبلاصي هادو.
باش ما يغبنونيش غادي ندير خياطه هنا باش ما يبقاش يبوجي. فوالا لقيت بيناتهم. اش غادي ندير؟ غادي نحط وحده هنا، بلا كندير غير وحده ولا ندير زوج. غنديرو زوج. تشوفوا هذه نحطها هنا، اش غادي ندير؟ غادي نفوت خياطه. فوالا انا نتاكد باللي الفتحه راها مليحه. فوالا هاني درت زوج. دروك واش راني ماشي ندير؟ سهله مهله. نحط هذا التبطين هكذا، تثبت بلي زيبانغ، تبتو بلي زيبانغ باش تجينا مليحه. فوالا واش غادي ندير؟ غادي نفوت خياطه هنا اب اب منا ونجي دايره حتى لهنا. فوالا البنات، شوف بعد ما خيطها واش غادي ندير؟ غادي نفتحها هنايا، غادي نفتحها مليح تالي نخلي غير على حسب، خلي غير على حسب. نفتح مليح نخلي هنايا، هنا نخلي غير على حسب 1 مليمتر. فوالا واش غادي ندير؟ غادي هنا ندير دي كرون في القنت هنايا توجور نحيو هذا. فوالا البنات انا عاونولي نقلب بعد نخيطهم كلشي مع بعض. نقلب مليح، نحدد مليح. بنات هنايا بعد ما كي درت غير زوج شفت باللي ما زعما كنت تخممت وبغيت ندير بزاف، الوغ عمرتها بهذا الاخر. ديروا توما تانيك، ديروا شحال ما بغيتو. شوفوا نحطوا الظهر، ها الظهر، ها الامام. فوالا ونزيدوا التبطين. غادي خيط منا ونجي هنا ونجي هنايا. نزيد نفوت السيرفيلاج غير هنايا في الجوانب. نفتح لي ندير دي كرون هنا. ندير اون سيربيكور هنا، نقص هاد القنت هوب، ندير اون سيربيكور هنايا. فوالا غنولي نحدد كلش. دروك نفوتو في البنات في الاكمام. شوفوا البنات، شوفوا البنات هنايا في الكم هنايا. كي ركبت الكم ودرت الكمش شفت، وركبت الكم ودرت الكمش شفت باللي شغل الكمش جاو هنايا طالعين وانا ما خصنيش يخرجوا هكذا. الوغ هنايا سما باش ما يجيوش هكذا طالعين، هنا خصني نقصه مستقيم هكا. وندير الكمش تاعي ولا مانش تجي نيشان نورمال. هاني درت خياطه نعاود نولي نكمش.
راني كمشت نعقد باش ما يبقاش ينحل ونعاود نجربو. هنا لازم يطيح الكمش نيشان مع الكمش. نعاود نشوفو كي جات لا مانش. فوالا جات شابه. داس الفونطانيا اللي دارتها. نعاود نجرب في كتفي ونولي لكم. نوري لكم. شوف خرجت روعه كيما بغيتها. سما هنايا ما كاش لازم نديرها اغوندي، كان لازم نديرها مستقل. هذا خطا كي درت كي قست الباترون وصححته كي جيت نخيط بليسياج نخيط. هذا هو الغرض تاع ليسياج. بليسياج نصحو اخطاء باش يخرجوا كيف هذيك القطعه اللي قصيناها نحطها هنا. هوب القطعه اللي قصيناها ونديرو لا مانش الثانيه باش يجيونا كيف ندير نفس الشيء. ندير لي فرونس فوالا. ندير لي فرونس ونولي نلصق لا مانش كيما لصقتها في الاولى. شوفوا بعد ما تخيط الكم غادي نجي هنا ندير هكذا اوب عند اليدين. ونلاقي الخياطه مع الخياطه ونجي هاوده حتى لتحت. فوالا البنات ركبت لا مانش. دروك شي يبقى لي غير هذه هنايا. ما غاديش نديرها غادي نديرها توت سامبل بيسكو ليلاستيك شويه فيه الاخر. غادي جربوا لا مانش وشوفوا الا ماشي طويله بزاف. انا جاتني نيشان مع الاخر تجي طالعه شويه. فوالا واش غادي ندير؟ غادي ناخذ قطعه من القماش الجهه اللي مطاطيه. اوب تاكدوا ونعاودوا باللي جهه مطاطيه. غادي نقص شريط je me suis pas trompée. Voilà. غادي نديرها هكا. تشوفوا جهه مطاطيه هاك نجي هنا نقص الاثنين. فوالا يجيوني زوج مستطيلات. شوفوا oui j'ai vu l'avion. On a vu l'avion. فوالا قبل ما ندير الزاوجه نتاكد باللي نقدر نلبسها. فوالا اوب جينا هذه هكذا. هذه جينا هكذا نلبسها. فوالا شا غادي ندير هذه نعاود نخيط هنا خياطه الزوجه. الزوجه نديرها على حسابها تاني هي كذلك. فوالا البنات واش ندير؟ غير نقلب. شوف نقلب هكذا نقلب هكا ونجي هنا. لازم ندير دي فرونس هكا.
شوفوا نجيب خياطه مع الخياطه وندير دي فرونس. شوف ندير دي بلي هكا بلوتو ماشي دي فرونس دي بلي على حسب لا مانش اللي راه عندك. وهذه لازم تجبدوها، هذه كي تخيطوها لازم تجبدوها. في هذا الكيمونو فهمتكم. شوفوا هكا يبان لكم. شوفوا ديروا دي بلي على حسابك، شغل تخيطوا وتطويو تخيطوا وتطويو حتى اللي تكملوا هكا. شوفوا ها هي تجي شابه. غادي نحي كاع هاد الخيطان زياده. ماما ماما نفوت من الداخل بلا سيرجوتوز. تشوفوا لا مانش كي جات شابه، لا تتهبل لا تعرض جات شابه. فوالا البنات هادو كيفاش نقبضهم. الوغ ندير وحده كبيره وفوقها تشوفوا ندير وحده صغيره باش شغل رقعت. شوف تجي هكا فوالا تجي شابه. ندير وحده كبيره وحده صغيره. شوفوا ندير وحده كبيره وحده صغيره، نعاود نولي نخرج ليبره نعاود نولي ندخلها في الكبيره. ماما شنو ندخل هكذا. ماما اوكي ماما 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 وي اوكي شفتوا كيش ندخل. فوالا هذه هي. ماما بهذا نكون كملت الفيديو تاع اليوم. ما تنسونيش بالاشتراك واللايكات. شوفوا الربله اللي دارها لي درك ولدي، لازم نمشي نلتها به. صحفت لكم صحه سحوركم وين بروشان فيديو ان شاء الله.